مرحبا أصدقائي. من بعد ما شفنا مع بعضياتنا لونفيرونمون ديال لونتربريز وكيفاش لونتربريز كتأثر على لونفيرونمون ديالها، وكيفاش لونفيرونمون ديال لونتربريز كيأثر عليها، وكيفاش هاد لونفيرونمون كيشكل واحد لو ديفي بالنسبة للونتربريز، وشفنا لونتربريز وشفنا لا سينيفيكاسيون ديالها وشفنا مجموعة من المسائل. يمكن لكم ترجعوا للفيديوهات اللي فاتوا. بالنسبه للناس اللي ما متبعيش معنا هذا الموديل من البدايه، راه هضرنا مزيان على الكونسيبت ديال لونتربريز وشرحناه مزيان. الوغ هاد لي زونتربريز هادو راه ما كايناش غير اونتربريز وحده، راه كاين واحد العدد كبير ديال الاشكال والانواع ديال لي زونتربريز والاحجام ديال لي زونتربريز، وكل وحده كتخدم في واحد القطاع معين، وكل وحده عندها واحد الخصائص معينه. يعني لونتربريز كمفهوم عام وشامل شفناه مع بعضياتنا، ولكن اليوم غادي ندخلوا غنشوفوا مع بعضياتنا لا كلاسيفيكاسيون دي زونتربريز. يعني هاد لي زونتربريز هادي ما كايناش غير شكل واحد، كاين اشكال وانواع. كل انتربريز عندها واحد المميزات وعندها واحد الخصائص، دونك كنعتمدوا على بعض المميزات وبعض الخصائص باش كنصنفوا هاد لي زونتربريز. كنصنفوها واحد التصنيف، يعني اما تصنيف حسب الصيغه القانونيه ديال الشركه كيفاش عامله قانونيا، يا اما يعني حسب اقتصاديا في اي قطاع كتعمل، يا اما على حسب الحجم ديالها، واش مقاوله صغيره ولا متوسطه ولا مقاوله كبيره. دونك كنقوموا بتصنيف هذه المقاولات على اساس مجموعه من الخصائص. دونك كمقدمه، de l'artisan menuisier travaillant seul ou en famille à la Royal Air Maroc, la RAM, qui compte environ 53 000 salariés. يعني انطلاقا من هذاك الحرفي، من هذاك النجار اللي كيخدم بوحدو اولا مع العائله ديالو، حتى كنوصلوا للرويال اير ماروك، الخطوط الجويه الملكيه، لا رام، يعني اللي كتخدم يعني 53 الف واحد. يعني من هذاك النجار الصغير حتى لهذيك لارام، on observe une grande diversité d'entreprises. يعني في الدوله ديالنا راه كاين واحد العدد كبير ديال المقاولات، اشكال وانواع مختلفين، وحتى انتربريز ما كتشبه الاخرى. pour effectuer un classement des entreprises، يعني حنا باش كنصنفوا هاد المقاولات هادي كنصنفوها on utilise des critères permettant de faire des regroupements. يعني حنا كنستعملوا بعض الخصائص، كنستعملوا بعض المؤشرات او لا دي كريتير اللي كتمكننا باش اننا هاد الشركات، ما هاد المقاولات اللي كاينين كنبقاو كنجمعوهم في مجموعات. هاد المجموعه سميتها بحال هكا، هاد المجموعه سميتها بحال هكا، هاد المجموعه سميتها بحال هكا. يعني قانونيا كاين هاد النوع ديال الشركات وهاد النوع ديال الشركات وهاد النوع ديال الشركات. اقتصاديا كاين هاد النوع ديال الشركات، هاد النوع ديال الشركات، هاد النوع ديال الشركات. على مستوى الحجم كاين الشركات الكبار، كاين الشركات الصغار، كاين الشركات اللي متوسطين، كاين الشركات اللي كبار بزاف. دونك كنبقاو حنا دائما ما كنبقاوش كنبقاو دائما دوك الشركات كنشدوهم وكنقسموهم وكنصنفوهم وكنبقاو كنجمعوهم في مجموعات باش كنتعرفوا عليهم، وكل وحده الطبيعه ديالها والخصائص ديالها الى غير ذلك. Donc il est par ailleurs intéressant d'étudier les évolutions dans le temps du résultat de ces classements. يعني حنا كنعرفوا كندرسوا هاد الشركات، كنشوفوهم كيفاش كيتطوروا، كيفاش كيتبدلوا، كيفاش يعني النتائج ديالهم كتغير حسب هاد التصنيفات اللي كنعطيوها حنايا. اذا كسؤال غنجاوبوا عليه، comment classer les entreprises marocaines، يعني كيف يمكننا تصنيف المقاولات المغربيه، بما اننا كنهضروا على حنا دابا مغاربه. يعني كيفاش كنصنفوا هاد المقاولات، هاد لي زونتربريز؟ والجواب على كيف يتم تصنيف هاد المقاولات هو لي كريتير دو كلاسيفيكاسيون دي زونتربريز. يعني اشنا هما المعايير اللي على اساسها كيتم تصنيف هاد المقاولات. comment classer les entreprises marocaines، يعني هذا ايضا في اطار نفس السؤال
يعني كيف يتم تصنيف هذه المقاولات المغربية. غادي نهضروا بشكل عام يعني على اساس هذيك المعايير اللي دوينا عليها تصنيف المقاولات، كيفاش هاد المقاولات، هاد الصنف هاد الصنف هاد الصنف. يعني غندرسوا ليفوليسيون دو الى لا ستركتور اكطويل دي تيسيو اندستريال اي كوميرسيال. يعني غندرسوا التطور والهيكله الحاليه ديال النسيج الصناعي والتجاري الحالي. دونك غنشوفوا الاقتصاد ديالنا الوطني المغربي، وغنشوفوا هذاك النسيج الصناعي والتجاري، وغندرسوا الحاله ديالو كيفاش داير والتطور ديالو. اذا غنشوفوا مع بعضياتنا لي كريتير دو كلاسيفيكاسيون دي زونتربريز، يعني المعايير اللي على اساسها كيتم تصنيف هاد المقاولات. En raison de la diversité des entreprises, de multiples classifications sont opérées. يعني بسبب يعني تنوع وتعدد هاد المقاولات، يعني كنلقاو واحد العدد كبير ديال التصنيفات، يعني كنديروا واحد العدد كبير من التصنيفات. ذلك ناجم على تعدد وعلى كثرة أشكال وأنواع المقاولات. أولا كريتير جوريديك، يعني تصنيف هاد المقاولات حسب معايير قانونية. طبعا اليوم غنشوفوا غير لي كريتير وبعجالة في فيديوهات جايين ان شاء الله. يعني ما تقولوش راه لا كلاسيفيكاسيون غتسالي اليوم، لا ما غتساليش في هذا الفيديو، لانني غندير كل كريتير غندير عليه فيديو خاص به، نشرح فيه يعني باسهاب، نشرح فيه مزيان كل كريتير اشنا هو وكل حاجه شنا هي. دونك اليوم غنشوفوا لي كريتير كاملين، غير يعني غندوزوا عليهم واحد الكوش باش غير نعرفوهم، ولكن راه من بعد في كل فيديو غادي نقول لكم كل كريتير غادي نتعمقوا فيه وغنوقفوا فيه بوحدو في فيديو خاص به. داكوغ. اذا كريتير جوريديك بعجاله، المعايير القانونيه en fonction de la ou des personnes qui détient le capital. دونك شنو هو المعيار القانوني؟ يعني كنشوفوا حسب شكون عنده راس المال ديال هذيك المقاوله، شكون كيملك راس المال ديال ديك المقاوله. et les objectifs retenus par l'entreprise، وشنو هما الاهداف اللي باغا تحققهم هذيك المقاوله. يعني شكون كيشد هذيك المقاوله؟ واش راس المال كيشدوه ناس اشخاص ذاتيين دي بارتيكوليي، او لا هذاك راس المال كتشدو الدوله، او لا هذاك راس المال هو فيه شراكه ما بين الدوله وما بين اشخاص ذاتيين عاديين. دونك عندنا جوج ديال الانواع ديال المقاولات. كاين عندنا لونتربريز بيبليك، يعني المقاوله العموميه. لونتربريز بيبليك يعني اللي الدوله، يعني ملك للدوله، والدوله هي اللي كتملك هذاك راس المال ديال هذيك المقاوله. وكاين عندنا لي زونتربريز بريفي، يعني المقاولات الخاصه، الشركات الخاصين اللي راس الاموال كيملكوهم واحد الاشخاص، واحد الافراد. Donc l'entreprise publique, leur capital est détenu totalement ou en partie par l'État ou les collectivités publiques. يعني l'entreprise publique هي المقاولة اللي الرأس المال ديالها كتملكو الدولة أو لا يعني الجماعات العمومية والجماعات يعني اللي تابعة الإدارات العمومية اللي تابعة للدولة. يعني بحال لو سي اف، اوفيس ناسيونال دي شومان دو فير، المكتب الوطني للسكك الحديديه. سوماكا لوينو، المكتب الوطني للكهرباء. دونك هادو كلهم كيتسموا لي زونتربريز بيبليك. كاين عندنا لي زونتربريز بريفي. لي زونتربريز بريفي فيهم لي زونتربريز انديفيدويل وفيهم لي سوسيتي. لي زونتربريز انديفيدويل راها باينه، يعني كيكون شخص واحد هو اللي كيملك هذيك الشركه، هذيك المقاوله. لي سوسيتي كيكونوا شركاء، كيكونوا اشخاص اللي كيتشاركوا في راس المال. دونك لي زونتربريز انديفيدويل، الشركات الفرديه، ان سول بروبريتير اسيم تو لي ريسك فينانسيي، يعني كيكون عندنا مالك واحد لهذيك المقاوله وهو اللي كيتحمل جميع الاخطار الماليه. نومبرو ارتيزون كوميرسون اي بروفيسيون ليبرال،
يعني شكون هما هاد الناس اللي كنقولوا عليهم اونتربريز انديفيديوال، يعني مقاولة فردية؟ هما هذوك النجارة، الخرازة، الخياطة، كلهم كيقدروا يشكلوا واحد لونتربريز انديفيديوال. والبياع والشراي اللي كيدير عنده هري كيبيع ويشري عنده حانوت، الناس اللي كيديروا لي بروفيسيون ليبرال يعني المهن الحرة بحال محامي عنده كابيني ديالو، طبيب عنده كابيني ديالو، اكسبير كورطابل عنده كابيني ديالو، الناس اللي كيديروا المهن الحرة. دونك هادو لي زونتربريز انديفيديوال كيكون شخص واحد كيملك هذيك المقاولة. دابا لي سوسيتي الشركات، هادوك لي سوسيتي كيكونوا عندنا بلوزيور اسوسيي اسوم تو لي ريسك، يعني كيكون عندنا واحد الشركاء، واحد الناس مساهمين شركاء اللي كيتحملوا كاملين الاخطار. سوسيتي دو بيرسون يعني هادوك الاشخاص، يعني شركات الاشخاص. كاين واحد دابا هذيك لي سوسيتي فيها جوج انواع، فيها سوسيتي دو بيرسون و سوسيتي دو كابيتال. يعني هذيك لي سوسيتي هادشي غنديطايو فيه من بعد. هادوك لي سوسيتي شركات، كاين شركات الاشخاص وكاين شركات رؤوس الاموال. دونك شركات الاشخاص وشركات رؤوس الاموال هما بجوجهم دي سوسيتي، ولكن راهم مختلفين، يعني ماشي بحال كل وحده والصيغه القانونيه ديالها وعندها مسائل خاصه بها. يعني الناس اللي عندهم سوسيتي دو بيرسون يعني شركات الاشخاص، هنا الشركاء كيتحملوا كاملين جميع الاخطار. الناس اللي داخلين في شركات رؤوس الاموال كيتحملوا غير واحد الجزء من الخطر المالي، وهذاك الجزء كيبقى محصور يعني في داكشي اللي جبت، في داك الراس، في داك الطريف اللي جبت. انا مثلا جبت واحد المليون، الا وقع شي مشكل غنضيع غير في داك المليون، ما غنضيعش في مكتر. دونك à partir de 1990 يعني بداية من سنة 1990 il a été décidé، تم تقرير en vertu de la loi 39-89 يعني حسب مقتضيات القانون 39-89 d'autoriser le transfert d'une partie des entreprises publiques au secteur privé. يعني ولات واحد الجزء من المقاولات العمومية يعني ولات في القطاع الخاص، يعني هذا الخوصصة. Le mouvement de privatisation a concerné au départ plus d'une certaine entreprise publique. يعني هذه الحركة ديال الخوصصة هذا بدا في الأول بواحد مجموعة من المقاولات العمومية. دونك شفنا هذاك لو كريتير، المعيار القانوني اللي على أساسه كنصنفوا لي زونتربريز، دي زونتربريز بريفي، دي زونتربريز بوبليك. لي زونتربريز بريفي شفنا فيهم لي زونتربريز انديفيديوال، لي سوسيتي شفنا فيهم لي سوسيتي دو بيرسون، لي سوسيتي دو كابيتال. دونك هادشي بعجالة وبإيجاز غنشوفوا دابا لي كريتير ديمونسيونيل، يعني المعيار حسب البعد، حسب الحجم ديال الشركة، الشركة كبيرة والشركة صغيرة والشركة متوسطة الحجم. Les éléments ci-dessous pris séparément ou ensemble permettent de distinguer les petites, moyennes et grandes entreprises. يعني هاد العناصر اللي غادي نشوفوا في هاد الطابلو هذا راهم كياخذوا لينا بشكل يعني كيعطيونا مجموعة من المعايير اللي على أساسها كنصنفوا الشركات. الشركات يا إما صغيرة أو لا متوسطة أو شركات يعني مقاولات كبرى. اشنا هما المعايير اللي كنقولوا على أساسها بأن هاد الشركة شركة صغيرة، مقاولة صغيرة، مقاولة كبيرة، مقاولة متوسطة. كاين عندنا لو شيفر دافير. لو شيفر دافير هو حجم المعاملات، حجم المبيعات، يعني هو هذيك الكمية اللي بعنا ديال هذوك المنتوجات اللي بعنا ولا هذوك المنتوجات اللي صنعنا وغنبيعوهم مضروب في الثمن ديال كل بحال مثلا حنا كنبيعوا واحد المنتوج ب 10 دراهم، بعنا مليون منتوج، غنضربوا مليون في 10 يعني غير انا الشيفر دافير 10 مليون درهم. هذا الشيفر دافير. Ce critère permet par comparaison avec ses concurrents de mesurer la part de marché de l'entreprise. يعني هذاك الشيفر دافير، حجم المبيعات، رقم المعاملات ديالنا حنا كيخلينا نديروا واحد المقارنه ما بين الشيفر دافير ديالنا حنا وما بين الشيفر دافير ديال هذوك المنافسين ديالنا اللي كيبيعوا نفس المنتوج بحالنا. ف هذا الشيء كيخلينا نشوفوا
الحصه ديالنا ومن السوق. يعني بالنسبه لواحد السوق مثلا ديال شامبوان، الشركات اللي كيبيعوا الشامبوان كل شركه كدير واحد حجم المعاملات، ولا جمعنا هذاك الحجم المعاملات ديال كل شركه وقسمناه على الحجم المعاملات ديال القطاع كامل ديال الشامبوان ديال كاع هذوك الشركات اللي كيبيعوا الشامبوان، غيعطينا حصه السوق ديال كل شركه. دونك قد ما كان الشيفر دافير ديالك كبير قد ما كانت كتكون حصه السوق ديالك اكبر، وقد ما كان الشيفر دافير ديالك صغير طبعا حصه السوق كتكون كبيره، المنافسين ديالك تكون يعني المركز ديالهم فايتينك. دونك هذا الشيفر دافير كيخلينا نقولوا واش الشركه موين واش الشركه غروند واش الشركه بيتيت على حسب هذاك الشيفر دافير. كاين عندنا لا فالور اجوتي. لا فالور اجوتي شفنا مع بعضياتنا يعني القيمه المضافه، يعني هذيك الثروه اللي خلقتها الشركه من بعد ما دارت الانتاج وحيدات هذاك الاستهلاك اللي استهلكت ديال الطاقه وديال الانرجي وديال المواد الاوليه، كتبقى لها هذيك القيمه المضافه. il permet de mesurer la richesse créée. يعني القيمه المضافه كتعطينا الثروه اللي خلقتها الشركه من بعد هذاك الانتاج ديالها. هو ايضا معيار من المعايير اللي كنعتمدوا عليه باش نصنفوا الشركات حسب الحجم ديالها، واش كبيره واش موين. كاين عندنا ليفيكتيف. ملي كنشوفوا ليفيكتيف يعني العدد ديال الناس اللي خدامين في هذيك المقاوله، شحال ديال الناس خدامين. il dépend des contraintes de la fonction productive. يعني هذا ليفيكتيف عنده علاقه بالتحديات اللي كتعاني منها هذيك المهنه. يعني واش هذاك الانتاج ديال هذيك الشركه كيتطلب واحد العدد كبير ديال الخدامه ولا لا. يعني جينيرالمون الا كانت هذيك الشركه كتخدم ناس بزاف كنقولوا راه شركه كبيره، كانت كتخدم واحد العدد قليل كنقولوا شركه صغيره. على اي كيبقى حتى هو من المعايير المستعمله. كاين عندنا لي كابيتال بروبر. لي كابيتال بروبر هما رؤوس الاموال، يعني اللي هي ملك للشركه، يعني راس المال او لا يعني المخزون المالي اللي كيشكل لنا التمويل الذاتي للشركه، اللي ماشي راس المال اللي كنتسلفوه من عند شي بنكه ولا ماشي ديالنا. راس المال الخالص ديال الشركه et mesure les fonds apportés par les propriétaires. يعني هاد لي كابيتال بروبر هو هذيك الاموال اللي جابوها هذوك الناس، هذوك المالكين، هذوك الناس الشركاء لهذيك الشركه. كنقولوا قد ما كان الكابيتال ديال الشركه كبير راه الشركه كبيره، قد ما كانش كابيتال موين راه الشركه موين، الى غير ذلك. دونك هادوك كيبقاو غير معايير اللي نقدروا نعتمدوها باش نحددوا لا ديمونسيون ديال لونتربريز والحجم ديالها، باش نقولوا هاد لونتربريز واش كبيره واش صغيره واش موين. كاين عندنا لو ريزولتا دو لونتربريز. الا كنتو كتقراو لا كونطابيليتي جينيرال راكم ما كتعرفوا شنو هو لو ريزولتا ديال لونتربريز. يعني لونتربريز في البيلون ديالها هذاك الطابلو اللي كيشكل لنا الحاله الماديه والصحه الماليه ديال المقاوله، كنشدوا يعني لومبلوا يعني لاكتيف، يعني هذيك الممتلكات اللي كتملكها الشركه، كنقصوا منها لو باسيف يعني الموارد الماليه منين جابت باش تشري هذيك الممتلكات، والفرق اللي كيشاط لينا الا كان ايجابي راه كنقولوا هذاك هو لو ريزولتا كيكون بوزيتيف يعني ربح، واذا كان الفرق سالب كنقولوا راه هذاك لو ريزولتا راه خساره. دونك هذيك الريزولتا اللي كتحققها هذيك الارباح اللي كتحقق الشركه نهايه السنه هو اللي كيترجم لينا لا بيرفورمانس دو لونتربريز. كيقول لنا هاد لونتربريز واش رابحه واش خاسره، واش هاد لونتربريز هي لونتربريز خدامه تبارك الله كتربح فعاله، mais il dépend de l'application de règles fiscales et comptables. وهنا عاوتاني هاد الريزولطا هذا كيبقى راهين الفيسكاليتي ديال هذيك الشركه، وكيبقى راهين الكونطابيليتي. يعني يقدر يكون واحد المعيار اللي غير شفاف وغير يعني ماشي واحد المؤشر جيد اللي غنعتمدوا عليه، لانه كيبقى عنده علاقه باعتبارات ديال المحاسبه واعتبارات قانونيه نقدروا نتلاعبوا بالفيسكاليتي الى غير ذلك ما هنا. دونك هادو مجموعه من المعايير اللي كنعتمدوها باش كنقولوا هاد الشركه واش كبيره ولا صغيره ولا مويه. وكاين عندنا ايضا لو كريتير بازي سور لاكتيفيتي ايكونوميك. يعني ما نبقاوش دابا نهضروا على الكريتير جوريديك ولا الكريتير ديمونسيونيل، غنهضروا على الكريتير حسب طبيعه النشاط الاقتصادي ديال هذيك الشركه. يعني كل شركه كل مقاوله عندها واحد النشاط
خاص بها، يعني واحد النشاط كتميز به. كاينين الناس اللي كيخدموا في لي سيرفيس، الناس اللي كيخدموا في الكوميرس، الناس اللي كيخدموا في الصناعه، الناس اللي كيخدموا في الفلاحه. ودوك كل وحده عندها نشاط اقتصادي خاص بها. selon la nature de l'activité، يعني حسب طبيعه النشاط ديال هذيك المقاوله. les entreprises sont aussi classées par branche ou par secteur. une même entreprise peut se trouver classée dans plusieurs branches. يعني هذوك المقاولات نقدروا نصنفوهم حسب الفرع ديالهم فين كاينين، حسب القطاع ديالهم فين خدامين، واش قطاع السيارات، واش قطاع الطيران، واش قطاع الخدمات، واش قطاع الصناعه الى غير ذلك. وتقدر تكون مقاوله وحده مصنفه في مجموعه من الفروع. يعني الي بحال مثلا واحد الشركه كتصاوب السيارات، يعني راه هي داخله في القطاع الصناعي وداخله في قطاع السيارات وداخله الى غير ذلك. اللي باغ كونطخ توجور كلاسي دون ان ميم سيكتور. يعني واحد الشركه تقدر تكون كتخدم في واحد الفرع واحد في قطاع، مثلا قطاع الصناعي، تقدر تكون في القطاع الصناعي ولكن كدير مجموعه، ولكن كتنتمي لمجموعه من الفروع. مثلا الا قلنا السيكتور ديال القطاع ديال السيارات، تكون كتخدم في السيارات الاجره، في السيارات الكبيره، في التراكتورات، في الموتور، كتصاوب الرويد. يعني كتكون هي داخله في قطاع واحد اللي هو السيارات او لا لي زونجان، يعني المركبات، ولكن كتلقاها كدير مجموعه من الفروع. اما مثلا قطاع المشروبات، شركه كتلقاها في قطاع المشروبات ولكن كتلقاها كتخدم في المشروبات ديال الحليب، في العصير، في المناضات، في المشروبات الغازيه، المشروبات الروحيه. دونك كتلقاها هي راها كاينه في نفس السيكتور ولكن راها كتنتمي لبليزيور برانش. celui qui correspond à son activité principale. donc l'activité principale يعني النشاط الاساسي ديالها هو السيكتور ديالها هي فين كتخدم. ولكن يعني لا برانش يعني كيكون تابع لهذيك لاكتيفيتي برينسيبال. يعني كيكون عندنا سيكتور واحد فيه بزاف ديال لي برانش، يعني سيكتور فيه بزاف ديال لي برانش. donc ainsi l'entreprise ONCF qui a de nombreuses activités, transport ferroviaire, hôtellerie, fabrication industrielle, est classée dans plusieurs branches et dans un secteur qui correspond à son activité principale, les transports et communications. يعني إلا خدينا كمثال على ذلك l'ONCF المكتب الوطني للسكك الحديدية، راه عنده مجموعة من الأنشطة. يعني كيدير النقل، يعني النقل بالسكك الحديدية، كيدير لوطيلغي يعني كيخدم في المجال ديال الفندقة، كيدير الصناعة، كيصاوب شي الحديد، كيصاوب مجموعة من المسائل. دونك نقدروا نصنفوه في واحد المجموعة ديال الفروع، في واحد المجموعة ديال لي برونش، ولكن راه هو دائما كيبقى كينتمي لواحد السيكتور اللي هو النشاط ديالو الأساسي اللي هو النقل والمواصلات. دونك هنا دوينا على يعني المعيار اللي كيعتمد على النشاط، طبيعة النشاط الاقتصادي. دونك هادو هما لي كريتير. دونك شفنا بعجالة لا كلاسيفيكاسيون دي زونتربريز، وشفنا لي كريتير، المعايير كيفاش كنصنفوا هاد المقاولات. قلنا كاين معايير قانونية، معايير حسب يعني الحجم ديال الشركة والابعاد ديالها، واش كبيرة صغيرة مويان. وشفنا معايير اللي كتعتمد على طبيعة النشاط الاقتصادي. طبعا في فيديو قادم ان شاء الله غنشوفوا كل كريتير بالديتاي، بتعمق، بامثله اكثر، بفهم اكثر. دونك بقاو معنا، تابوناو لاشين باش تستقبلوا المزيد من الفيديوهات باش تكونوا يعني ميور في هذا الموديل ديال لونفيرونمون دو لونتربريز، ولا الناس اللي كيقراو لورغانيزاسيون او الناس اللي عندهم الماناجمنت في لافاك، حتى هما مزيان ليهم هاد الموديل. بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل الفائده، وتابوناو ما غاديش نوصيكم باش دائما تبقاو تستقبلوا الفيديوهات يلاه كيلوحه. وكنتمنى لكم التوفيق.
واللي ما فهم شي حاجه يخليها في كومونتير. مع السلامه.